الله يساعدهم. شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين، عساكم دوم بخير. طبعا اليوم عندنا حاله دراجة من يشتغل بارد، ما بيكون مشكلة ولا صوت ولا هم يحزنون. من تحمى الدراجة يقوم يطلع صوت. فكل الاحتمالات راحت بينه على يعني نقول صوت بقن، لانه من تحمى الدهن يرتخي يطلع صوت بقن. طبعا بعد ما بحبشنا بيها ودورنا عليه قبل لا نقرر على صوت بقن، شوف شنو طلع عندنا. طبعا شباب لاحظوا، هذا camshaft، هاي camshaft كله دهن، وهذا camshaft باوعوا شلون يابس. طبعا هذا camshaft من بداية شنو بيها؟ دهن. من تجي شوية شوية تلقاه يبس، للاخير يابس ولا كانه دهن صعد. شوف هذا، شوف هذا، هذا معناه شنو؟ راح نفحص، نفتح المسطره ونشيك. طبعا بعد التحريات طلع عندنا شنو؟ جربنا منها. شوف شباب، نفره دهن يذب من الكور والسلندر، وعندك الفوق باع المجرى، هذا لازم الناس يطفر دهن، ماكو شيء. طبعا بعد ما دورنا بالدحافيس وحبشكلات لقينا مكان ماله. شوف هذا منا سيتا ولف ماله ماكو، هسه جبنا له هذا مالت البلادي، نرجعها نسوي له مكانه، خليناه مكانه، بعد ما يبقى عندنا مشكلة ان شاء الله. خلينا نشوف نجرب. تعال مصطفى حبيبي، بس دوس لي هذا. شوف هسه تمام، ان شاء الله نكملها ونشغلها. طبعا الحمد لله وشكرا شغلناها، لا صوت ولا شيء. راح الصوت وما بقى وهذا امور، فالحمد لله وشكر لقينا هذا خلل. وشكرا لمتابعتكم، مع السلامة، bye bye.